السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعلمكم ازاي نفضي كيس المكنسة بمنتهى السهولة من غير ما يطلع ولا نقطة تراب تضايقنا او تضايق الاطفال او تضايق الجيران، لان في ناس كتير جدا بيفضوها ساعات من البلكونة. ساعات بنشوف حاجات كده مش لطيفة، وحتى لو في الباسكت بتاع المهملات بيعمل تراب كتير، بيبقى مقرف قوي. فدي طريقة بسيطة جدا، وهقول لكم هنعمل ايه بالظبط بعد كمان ما بنفضيها. بنجيب كيس بلاستيك عادي خالص وبنحط فيه الكيس المكنسه بالشكل ده، بس طبعا بشيل الحام اللي هو المكان اللي يبقى مقفول ده، وبروح مدخلاه بالراحه جوه الكيس ده. تمام كده. بمسك الكيس بقفله خالص، ما بخليش فيه ولا منفذ طالع، يعني بحاول اطلع الهواء كده. ايوه، بقفله خالص، يعني ولا نفس فيه مفتوح ولا حته صغيره. تمام كده. بروح ماسكه وبسيب يعني مسافه شويه لتحت. بمسك من فوق الجزء بتاع المكنسه وافضل اهز بالراحه كده. منتهى البساطه. نزل يعني مش عايزه اقول لكم قد ايه. طبعا اليوم اللي بنيجي ننضف فيه المكنسه ده بيبقى بالنسبه لنا حاجه صعبه قوي، ففكرت في موضوع كده يكون سهل وما يكونش فيه اذى وخلاص، يعني الحمد لله. بعد كده بنستنى شويه لما يهدى التراب، لان طبعا في كميه تراب كتيره نزلت. احنا طبعا بننضفه كل اسبوع او كل 15 يوم. المفروض ان احنا بننضفه كويس خالص، وممكن في امكانيه نغسله مفيش مشكله. لكن لو هو خلاص نضفناه ومستعجلين ماشي مفيش مشكله. احنا بننضفه طلع كده كل اللي فيه ونقفل الكيس على طول. المفروض بقى بننضفه كويس. بعد كده عشان يبقى فيه ريحه كويسه وما يكونش فيه لما نيجي نستخدمه يطلع ريحه مش لطيفه مع التراب، في حاجه جميله قوي. بعد ما نغسله ده المفروض يعني يتغسل وينشف، لازم يكون نشف ونغسله كويس. بنمسك نقطتين زيت ورد بنحطهم على الكيس من بره، ونسيبه برضو يمتصه كويس. وبعد كده نبدأ نركبه. في حاجة تانية انا بقى بعمل كل ده، بحط زيت ورد، بحط عيدان قرفة في قلب الكيس بتاع المكنسة عادي خالص. بحط عيدان قرفة وبحط فانيليا، بتعمل ريحة روعة. بيبقى مزيج من الروايح الطيبة، ما بيبقاش فيه ريحة بقى كمكمة التراب، بتبقى ريحه كده مكتومه مش لطيفه. لا، بقت الدنيا جميله. وبس دي الخطوه دي المفروض لما يكون مغسول كويس. ولو انت مستعجله ممكن تحطي عيدان القرفه عادي ومعاها الكيس بودر فانيليا. يا ريت تجربوا الطريقه بتاعتي وتقولوا لي عجبتكم ولا لا، وتدعموني وتدعموا قناتي، واشكركم جدا.